دقيقة، يلا روح. هلا، وشلونكم؟ احنا اليوم بوفيه مفتوح. اليوم بوفيه مفتوح عربي. عربي. راح نجربه اليوم. اليوم اسمه اسمه دمشق. دمشق، تعالوا ويانا. ايه، هو شاركونا. هذا المطعم، البوفيه العفو. طبعا احنا هذا اول مرة راح نجي جينا عليه، نريد نجربه وراح نشوفكم اسعاره واكله طيب لو ما طيب، من نعطيكم راي، توفي يعطيكم رايه. okay. قوي مصطفى بالاكل قوي. بالاكل يعرف، ذواق يعني. اي. إيه. يلا تعالوا ويانا. شاركونا، لا، شرفونا. فعل الجرس. يلا هسه. فعل الجرس، فعل الجرس و like واشتراك. ايه، اذا حبيتونا شاركونا. شاركونا. احنا هسه طبعا هو هذا بكاليفورنيا، ولاية كاليفورنيا، بلوس انجلوس. هسه راح نخلي لكم العنوان داخل الفيديو. طبعا هاي الاسعار. Yeah, everything is on service. بعدين بالاخير تدفع. كيف؟ هنا نعم، اكو نقعد اهو، نقعد هنا. تعال شوف الاكل، تعال، هذا الاكل، سلايط والمندي، تبولة. هاي السلايط، هاي كيف؟ اي، هاي الشوربة، هاي الدجاج، تمن، مراقي دجاج، هذا هم دجاج مراقي، بامية، هاي فاصوليا، هاي دجاج، هاي كفتة، باذنجان، potato، هذا هم دجاج. هم دجاج، كباب لحم. كباب. هم دجاج. وهذا هم دجاج بس بانواعه، مثل كل واحدة تتبيلة شكل. توبي، توبي، ايش راح تختار انت؟ دجاج، تمن، وهذا مخرمش. ايه. و potato. ايه، هسه. اكو سمك. هذا البيبسي هنا. مع حلويات. هاي حلويات، طبعا هاي الحلويات، قصدي هاي فاكهة، العفو، فاكهة، تجي حلويات، بقلاوة. يا وين تقعد توفي؟ تقعد هنا؟ عم الطريق؟ ايه. توفي راح نقعد هنا. توفي يريد يقعد هنا قريب على مود راسا جرة للدجاجة. ها، تروح؟ يلا امشي. ها؟ تقول لك ماما هناك هناك. وين؟ يقول هنا، يقول على مدن قريب على. لا لا. ليش؟ خلينا نختار احنا، اختار لك. يلا شيل واحد، شيل ماعون، شيل ماعون. يلا حطه هنا. شوف، امشي امشي وشوف. يا تريد تبولة؟ تبولة تريد مو؟ يلا حط تبولة. يلا يلا، ايه من جو من جو، ايه عافية. بعد بعد. بعد كافي. بعد شو تريد؟ معكرونة تريد؟ هاي حمص بطحينة توبي، حمص بطحينة ما تريد؟ على صفحة. لا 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 لا، على صفحة. ايه فيها بعد النوب. بعدين. هاي okay. اكو باذنجانية تريد؟ لو لا هاي اكو حمص بطحينة بس حارة اذا تحاب. دولمة؟ ها؟ هاي لا بس بيتزا كانت ماكو، خلصانة. دجاج مو من هذا؟ كبسة؟ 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 اي، حط تمن شوي. اي لا، اي على صار، اي عافية. اوقف، كافي كافي. ولا ودي. تمام، يلا. تريد برياني لو ما تريد؟ بس من هاك؟ بامية تريد؟ دجاج هذا اكو بالمرقة. كفتة هاي، باوع، كفتة. فخذ فخذ، ايه. وين وين؟ ايه لا، فخذ فخذ، مو تحب الفخذ؟ وين؟ هذا ايه، حيل جعصها. ايه يلا حط واحد، ايه. ما اكو هاي potato. شيل شيل. هاي اكو كباب ما تريد؟ تكه، ذيك تكه طيبه، ذيك تكه دجاج. هذا تكه دجاج طيبه، تتبيله مالتها كلش طيبه. Gyro تريد gyro؟ وين نجيب هاي؟ خذ لك وحده قطعه. ايه عافيه يا. Gyro. Gyro تريد؟ انا نذوقه. يا. في. ما يخاف ما يخاف. وين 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 القطة؟ وين؟ البحر. اوه. حتوقعها جسر حيل. توفي يلا. مو ولا امم تلبس مو. اي، تريد اخذ. وش ice مو؟ ها؟ ice. كاف. ادفعها للهاي، هذا اللي كويس. وين؟ ها. وين ذا تريد؟ ها، تعال. وين؟ طبعا تجي هنا هلاية، تقول له هيجي، راح يجيب لك واحد زند. لو سمحت. Excuse me, please. Thank you. شوفون شلونه مرتب مرندل. طبعا هذا يطق زند، دق الجرس عليهم، يجيبوا لك واحد زند ايش قد ما تريد. شنو رايك مصطفى؟ شنو رايك بالمطعم؟ طيب، ايش قد تعطي درجه؟ تقريبا؟ Five. بعد شوي. Six. ايه، 6 6 7 7 7 7 7. Yeah, six. لا، مو 8. Seven. هو طبعا الاكل طيب ونظيف، خدمة موجودة حلوة، يجون عليك يعني شنو المواعين زين. الحمد لله. تعالوا جربوه.